ايه ده؟ دول البشر. أنا حلمت كتير إني أعرف هم رايحين فين. أنا نفسي أروح رحلة معاهم بقى عشان أعرف البحار والمحيطات. يا بنتي مش دلوقتي، انتي لسه صغيرة على الكلام ده. أنا مش صغيرة، أنا مش صغيرة يا ماما. خلاص ما تزعليش، اقصد لما تكبري اكتر يعني ساعتها هتعرفي حاجات اكتر زي ما انتي عايزة. وإزاي ده بقى يحصل وأنا مش حد يساعدني خالص لغاية دلوقتي؟ مالك يا صغنن أنت؟ أنا مش صغننة. طيب ماشي يا جميل، زعلانة ليه؟ أنا عايزة أروح الرحلة على السفينة وماما بتقولي استني لما تكبري. ماما عندها حق. أنت كمان واقف قدام رغبتي ومش عايز تساعدني. خايفين عليكي ممكن تتوهي وما تعرفيش طريقك وتضيعي. أنا مش هتوه ومش هضيع. انتوا ليه مش قادرين تشوفوا إن أنا كبيرة عشان أقدر أروح المغامرة اللي أنا عايزاها؟ أنا كده محدش راضي يساعدني إن أنا هروح لوحدي. أنا كبيرة وأقدر أروح المغامرة دي من غير ما حد يساعدني. إيه ده؟ في سفينة هناك أهي، أما أقوم بسرعة أوصل للسفينة. استني يا سفينة، أنتي استني، ما تمشيش. إيه ده؟ السفينة مشيت وسابتني ما سمعتنيش. أنا هرجع بيتي، أنا زعلانة. إيه ده؟ أنا مش لاقية طريق، أنا تهت ولا إيه؟ لو سمحت أنت تعرف بيتي فين؟ بس امشي بقى يا صغننة، سيبيني انام. لو سمحتوا أنا تايهة ومش عارفة بيتي فين، ممكن تساعدوني عشان ألاقيه؟ امشي بقى، سيبينا ندور على اكلنا. محدش راضي يساعدني، أعمل إيه؟ إيه اللي هيحصل لي؟ ماما كان عندها حق هي وأصحابي لما قالوا إني صغيرة إني أعمل المغامرة دي لوحدي دلوقتي. اهربوا بسرعة، اهربوا، في سمكة قرش، اجروا. بس عندي الصخور دي عشان ما يشوفنيش. الحمد لله مشي وما شافنيش. ايه ده دي ماما حبيبتي، ماما حبيبتي. انتي فين؟ عمالين ندور عليكي.